السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض فرايدي نايت سماك داون. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك. عايزين نوصل ل 13000 مشترك قبل نهايه السنه، ناقص 3 ايام وناقص 190 مشترك نقدر نعملها في ال3 ايام دول. فاتمنى كل اللي مش مشترك في القناه يشترك، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو. وطبعا ده اخر عرض سماك داون في السنه، فكل سنه وانتم طيبين. العرض الجاي او هيكون اول عرض في 2025 هيكون كمان 3 ساعات. العرض الجاي هيبقى 3 ساعات مش ساعتين، فده اخر عرض في السنه واخر عرض سماك داون ساعتين. خلينا نبدا على طول في عرض النهارده اللي بدا بنيك ألدس بيقول ان كيفن أوينز بيقول عن نفسه ان هو البطل، لكن هو مش البطل. وانا بطلب من كيفن أوينز انه بنهايه الليله دي يجي يسلم اللقب المجنح بتاعه اللي خده من كودي رودز. ولو ما عملش كده هيكون في عواقب وخيمه على كيفن أوينز تتعلق بمستقبله في الدبليو دبليو اي. بعد كده نشوف لقاء خلف الكواليس مع نايومي وبيانكا بالير. نايومي بتقول ان انا كنت عايز افوز بلقب من زمان، وبالاخص مع بيانكا بالير. فبيانكا قالت اني عايز اعرف لسه مين اللي عمل كده في جيت كارجيل، وهعرف كده بمساعده نايومي، وانا شاكه ان نايا جاكس واصحابها هم اللي عملوا كده. جت بيلي وقالت لهم ان انا هساعدكم الليله دي تخلصوا على نايا وصحابها. فروحنا بعد كده لماتش تاج تيم سداسي ما بين نايا جاكس و كانسلر راي وتيفاني ستراتن ضد بيلي، نايومي وبيانكا بالير. شفنا قبل الماتش ما يبدا دخلت نايا جاكس واتكلمت وقالت اني بتقول لي بيانكا بالير اني قلت لك قبل كده اني مش انا اللي عملت كده في جيت كارجيل ولا حد من اللي معايا، وليه ما يكونش انت يا بيانكا اللي عملت كده في جيد، لانك غيرانه منها، لان هي اقوى منك، وانت حسيتي ان هي ممكن تخطف منك الاضواء فعملت كده فيها. وشفنا نايا جاكس بتقول ان مش احنا اللي عملنا كده، هل ممكن تشوفي مثلا تيفاني ستراتن تقدر تهجم على حد؟ هي اخرها ان تقدر تساعدنا بس في الفوز في ماتشات، لكن ما تقدرش ان هي يعني تتهجم على حد. طبعا نايا جاكس بتلقح على تيفاني ستراتن لان العلاقه يعني مؤخرا العلاقه ما بينهم ما بقتش كويسه. المهم نشوف ماتش السداسي التاج تيم. شفنا اثناء الماتش نايا جاكس كانت مرميه على الحلبه، فراحت تيفاني ستراتن جابت الشنطه بتاع الماني ان ذا بانك وعايزه تعمل كاشين وتصرف الشنطه، لكن جت كانسلر راي وشدت منها الشنطه. تيفاني بتقول لها انا عايزه ابقى بطله، لكن في الاخر ما عرفتش. شفنا في النهايه فوز فريق نايومي وبيلي وبيانكا بالير. تيفاني ستراتن عماله تحاول بقى لها فتره ان هي تصرف الشنطه، لكن محاولاتها كلها فاشله، فممكن نشوف ده السنه الجايه بقى. بعد كده نشوف خلف الكواليس نيك ألدس بيقول لي اوستن سيري و جريسون وولر، بيقول لهم ان انتوا لو عايزين يعني تتعاملوا مع برون سترومان روحوا انتوا تتعاملوا معاه، ما تجوش تتكلموا معايا انا. فشفنا سامي زين جه وقال لي نيك ألدس عايزين نتكلم. سامي قال لنيك ألدس اني انا طبعا في عرض الرو والبلاد لاين في عرض سماك داون وهم جم ورايا، فعشان كده انا جاي النهارده اني اتعامل معاهم. شفنا دخول كارميلو هيز وبيدي كارت كريسماس لنيك ألدس. سامي زين قال له لما يكون في 2 بيتكلموا بعد كده ما تخشش في وسط الكلام. فكارميلو هيز قال له انت ايه اللي جابك هنا اصلا في سماك داون في العرض بتاعي؟ شفنا سامي قال لي نيك ألدس انسى البلاد لاين دلوقتي، اجل موضوعهم، انا عايز العب كارميلو هيز الليله دي. فنيك ألدس قال له اعتبره حصل. نروح بعد كده لماتش ما بين برون سترومان ضد اوستن ثيري، ونشوف في النهايه فوز برون سترومان بالماتش. بعد كده نشوف كيفن أوينز في العربيه بيقول ان نيك ألدس سمعت اللي انت قلته، ولكن انا البطل. انت بتقول ان انا مش البطل، لكن انا البطل فعلا، ومعايا البطل او معايا اللقب المجنح. فانا سمعت اللي انت قلته، لكن هدخل الارينا وقت ما انا اقول، ولما ادخل نتكلم انا وانت لوحدنا في الحلبة بدون اي سكيورتي وبدون اي حد تاني. انا عاجبني جدا بصراحة قصة كيفن أوينز الحالية، قصة الثائر، يعني الموظف الثائر ده عجباني جدا. مش اول مرة على فكرة يعمل عمل قبل كده ونجح فيها جدا الشخصية دي، فبستمتع بكيفن أوينز وباللي بيعمله حاليا مؤخرا، فبصراحة يستحق التقدير. بعد كده نشوف في الحلبة بايبر نيفن بتقدم تشيلسي جرين بطلة الولايات المتحدة للسيدات الجديدة. فدخلت تشيلسي جرين وقالت شكرا احنا فعلا عملناها وبقيت بطلة الولايات المتحدة، وحابة اشكر واحدة فضلت ورا حلمي وصدقت فيه وهي انا. طبعا بايبر نيفن كان فاكرة ان هي هتشكرها هي، لكن شكرت نفسها تشيلسي. المهم قالت اني عايز اقول كلمتين لميتشن. انا ممكن كنت اقول لك ان انت تبقي بطله زيي، لكن الكنديين اللي زيي ما بيكتبوش، فانت مش هتبقي بطله زيي وعمرك.
وقالت لها اني انا مستغربه اصلا ان انت وصلتي للمرحله اللي انت وصلت لها دي في المسابقه. فدخلت ميتشن ومعاها كيندو ستيك وقالت لولا ان بايبر نيفل اتدخلت في الماتش بتاعنا كان زماني انا دلوقتي البطله. فدخلت ميتشن وضربت بايبر نيفن وجت تضرب تشيلسي جرين لكن هربت منها تشيلسي جرين. فكده خلاص عرفنا مين اللي هينافس على لقب الولايات المتحده ضد تشيلسي جرين، وهي طبعا ميتشن الفتره الجايه. بعد كده نشوف خلف الكواليس دي اي واي وقفوا وقابلوا نيك ألدس بيقول لهم ان مين اللي عمل كده في ستريت بروفيتس وضربهم. فقالوا له ان احنا ما نعرفش. قال لهم انا عندي 2 شهود. جم بريتي ديدلي ونيك ألدس قال لهم مين اللي عمل كده في ستريت بروفيتس. بريتي ديدلي بصوا لي دي اي واي وقالوا ده كان جارزا. فشفنا ستريت بروفيتس مشوا وقابلوا جارزا وهامبرتو وضربوهم، ونيك ألدس وقفهم وقال لهم ان انتوا هتلعبوا بعض في الحلبة. طبعا احنا عارفين ان بريتي ديدلي كذبوا وما قالوش الحقيقه، لان اصلا دي اي واي هم اللي عملوا كده في ستريت بروفيتس. المهم نشوف ماتش ما بين ليجاندو الفانتازما ضد ستريت بروفيتس، وشفنا اثناء الماتش ان الكترا لوبيز بتساعد ليجاندو الفانتازما فجت بي فاب وضربتها وكسب في الاخر فريق ذا ستريت بروفيتس. بعد كده نشوف برومو من اندرادي بيقول ان ناكامورا بيتكلم عن نفسه بيقول ان هو منقذ لقب الولايات المتحده لكن هو ما عندوش احترام، فعلشان كده انا جاي وراه وهكسبه. وتحدد فعلا الاسبوع الجاي في سماك داون ماتش ما بين اندرادي ضد ناكامورا، وتحدد برضو ماتش ما بين نايا جاكس ضد نايومي على لقب السيدات بتاع نايا جاكس. فده اللي مخليني يعني شاكك اكتر في نايومي ان هي اللي عملت كده في جيت كارجيل، لان هي يعني ماشيه ورا البطولات، خدت لقب التكتيم وماشيه ورا لقب السيدات، فهي مش هاممها حد على قد ما هاممها الالقاب والبطولات. ده اللي مخليني شاكك فيها بشكل زياده عن اي حد تاني. بعد كده نشوف خلف الكواليس دي اي واي بيقابلوا بريتي ديدلي بيقولوا لهم انتوا بتعملوا ايه؟ فبريتي ديدلي قالوا لهم ان احنا حميناكم وخدمناكم فجه وقتكم ان انتوا تخدمونا. فشفنا دي اي واي قالوا لهم ان احنا هنكافئكم الفتره الجايه، وشكلهم كده ممكن يدوهم فرصه على القاب التكتيم. المهم شفنا جوهم ستريت بروفيتس بيقولوا لبريتي ديدلي شكرا ان انتوا قلتوا لنا على هامبرتو كاريو وانجل جارزا ان هم اللي ضربونا، فقالوا لهم تمام ومشوا بسرعه عارفين ان هم بيكذبوا اصلا. المهم جه ابولو كروز وقال لستريت بروفيتس ان انتوا اتضحك عليكم لان هامبرتو وجارزا مش هم اللي عملوا كده فيكم لكن دي اي واي هم اللي ضربوكم. فلاني قال لهم كده لان انا شفت بعيني اللي حصل قدامي، فكده خلاص السر يعني اتفضح. وبرضه بريتي ديدلي مش هاممهم الا نفسهم، فعايزين مصلحتهم مش اكتر، عشان كده كذبوا. وحتى كانوا قدام دي اي واي لما قالوا الكذبه دي فما قدروش ان هم يتكلموا الحقيقه يعني. بعد كده نشوف ماتش ما بين سامي زين ضد كارميلو هيز. شفنا اثناء الماتش ان كارميلو هيز خرج من الحلبه وجري، فجاله من وراه برون سترومان وجري وراه. شفنا دخول البلاد لاين الجديد وبداوا يضربوا في سامي زين ولغوا الماتش. شفنا بعد كده برون سترومان شاف اللي بيحصل فدخل ضرب البلاد لاين ووقف قدام جيكا فاتو، فكلهم اتجمعوا على برون سترومان وضربوه وكملوا ضرب على سامي زين. دخلوا الحكام ونيك ألدس علشان يمنعوهم ويخرجوهم بره. فشفنا دخول كيفن أوينز ومعاه اللقب المجنح علشان يتكلم مع نيك ألدس. طبعا سامي زين محدش كان موجود ينقذه من جي أوسو أو جيمي، لأن أصلا هم مش موجودين في عرض سماك داون، ده هو اللي جاي من رول سماك داون فكان لوحده أكيد. اصلا هم كده مشغولين برضو مع موضوع يعني درو ماكنتاير، فالبلاد لاين حاليا مفكك، ورومان رينز مشغول مع سولو سيكوا اللي هيلعبوا في عرض الرو نتفليكس. فمش عارف يعني بعد ما اتجمعوا كلهم في وور جيمز البلاد لاين القديم وخلاص اتحدوا، دلوقتي اتفككوا تماما ومحدش مع التاني، خلاص مش عارف ايه اللي بيحصل. لكن اعتقد انهم هيتجمعوا تاني قريب لما يخلصوا على البلاد لاين ده لو حصل يعني قريب. بعد كده نشوف كيفن أوينز طبعا دخل الحلبة علشان يتكلم مع نيك ألدس. نيك ألدس قال له انا قلت كل اللي عندي فسلم اللقب على طول. كيفن أوينز قال له انا ايه اللي يخليني اسلم اللقب بتاعي؟ دي الفرصه الوحيده اني اخد ماتش اعاده ضد كودي رودز. فنيك ألدس قال له دي مش مفاوضات يا كيفن، انا اصلا جايبك هنا عشان تسلم اللقب، ولو ما عملتش كده مش هتقف في حلبة في الدبليو دبليو اي تاني. شفنا دخول كيفن أوينز ورجع اخيرا بعد الاصابه اللي حصلت له في ساتردي نايت مين ايفنت. كيفن نيك ألدس قال لي كودي رودز اخرج يا كودي علشان صحتك وسيبني انا هتعامل مع كيفن. فكودي قال له لا انا مش هخرج، وقال لي كيفن أوينز اني انت قلت لي او اتهمتني ان انا خنتك علشان اتحدت مع رومان رينز، لكن انت خنتني وعملت نفس الشيء
لما خنتني وضربتني من ظهري في ساتردي نايت مين ايفنت، وانا جاي عايز اخد اللقب بتاعك ده يا كيفن. فاللي هنعمله ان احنا هنعلق الحزامين بتاعي وبتاعك في الحلبة فوق الحلبة، وهنلعب ماتش سلالم عليهم. فنيك ألدس قال تمام، هتلعبوا انتوا الاثنين ضد بعض في الرويال رامبل ماتش سلالم على اللقب. شفنا كيفن اوينز وافق وقال تمام انا هشوفك في الرويال رامبل، ومد ايده علشان يسلم على كودي رودز، لكن كودي ما رضيش يسلم على كيفن، لان كودي طبعا قال لي كيفن ان انا بعمل كل اللي بعمله ده علشان الناس وعلشان بنتي وعلشان راندي اورتن اللي انت قصدته. المهم نشوف في الاخر كيفن اوينز بيزق نيك ألدس على كودي رودز، وكيفن ضرب كودي رودز في الاخر وخرج، وانتهى عرض سماك داون على كده. متحمس جدا بصراحه الماتش ما بين كودي ضد كيفن، ماتش سلالم على اللقبين. طبعا هم يعني هياخدوا اللقب المجنح هيعينوه تاني اكيد، بس هيبقى شكله كويس ان هم لقبين متعلقين وكده. ده اول ماتشات رويال رامبل تتحدد، خلاص عرفنا ماتش في رويال رامبل اخيرا، لان كل اللي كان بيتعلن عنه الفتره اللي فاتت في عرض الرو اللي في نتفليكس كان تحس ان هو هيبقى عرض شهري مش عرض اسبوعي، فاخيرا حددوا اول ماتش في الرويال رامبل. وهنبدا نشوف بقى في الفتره الجايه ان ممكن حد يطلع يقول ان انا هدخل الرويال رامبل سواء من الرجاله او الستات، فهنشوف الفتره الجايه هيقولوا كده. عرض النهارده كان عرض جيد، اخر عرض في السنه، فتقييمي ليه هو 7 من 10. كل سنه وانتم طيبين، ان شاء الله 2025 تكون افضل من السنه دي. وما تنسوش تشتركوا في القناه لو مش مشتركين، ناقص 190 مشترك ونوصل ل 13000 مشترك، فعايزين نعملها قبل نهايه السنه، ناقص 3 ايام فقط، عايزين نعملها ونقدر نعملها ان شاء الله. ما تنسوش كمان تعملوا لايك للفيديو، وما تنسوش تكتبوا تقييماتكم تحت في التعليقات لعرض الليلة دي. وكان معكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.